في أهم العناصر الموجودة. بالنسبة إذا هو مثال كتاب تقرير، أول حاجة نجم نتعرضوا له هو الوضع العام في الولاية. أنا كتبت هذه ملاحظاتي الخاصة ولكن أنا عطيتها لكم باش تسهل عليكم. إذا الوضع العام للولاية هناك ذكر لوجود الأقليات، وجود المنطقة اللي كانت موجودة على حدود أم لا، تعطينا مجموعة من المعطيات الجغرافية، الاقتصادية، الاجتماعية. إذا ففي التقرير الأول اللي يقوم به الملاحظ طويل المدى هو إنه يعطينا بسطة على الولاية اللي هو متواجد فيها. وهذه المعلومات يجمع أكبر عدد ممكن من المعلومات باش يقدمها للمكتب المركزي باش تكون الفكرة واضحة. اش معناها قداش عدد الناخبين، قداش عدد هذا ينجم يلقى نجم اما المركز المكتب المركزي هو يعطيه مجموعه من المعلومات وهو يبني عليها، والا يمشي ينتقي هذه المعلومات باش يقدمها. على خاطر في مكان مثلا في ولايه حدوديه المعطيات فيها تتغير بالمقارنه مع ولايه اخرى ساحليه او في المناطق الداخليه كيف لانه كل منطقه عندها الخصوصيات نتاعها. هذا الشيء نجم نحطه في التقرير نتاعو. اذا في العنصر الاول هو الوضع العام حول الولايه. اذا يحط فيها كما مكتوب اذا الصفات الجغرافيه، معلومات عامه، وجود اقليات، منطقه حدوديه، اجتماعيه، اقتصاديه وسياسيه. اذا فالاطار العام هو الذي سيساعد على حسن فهم الوضع الموجود وكذلك تعطينا فكره شامله. اذا فهذا الكل موجود خاصه في التقرير الاول. معناها التقرير الاول باش تكتبوه باش يكون في نهايه الامر هو من اطول التقارير. الاول. اي الاول. الشيما جنرال في اهم العناصر الموجوده. بالنسبه اذا هو مثال كتاب تقرير، اول حاجه نجم نتعرضوا له هو الوضع العام في الولايه. انا كتبت هذه ملاحظاتي الخاصه ولكن انا عطيتها لكم باش تسهل عليكم. اذا الوضع العام للولايه هناك ذكر لوجود الاقليات، وجود المنطقه اللي كانت موجوده على حدود ام لا، تعطينا مجموعه من المعطيات الجغرافيه، الاقتصاديه، الاجتماعيه. اذا ففي التقرير الاول اللي يقوم به الملاحظ طويل المدى هو انه يعطينا بسطه على الولايه اللي هو متواجد فيها. وهذه المعلومات يجمع اكبر عدد ممكن من المعلومات باش يقدمها للمكتب المركزي باش تكون الفكره واضحه. اش معناها قداش عدد الناخبين، قداش عدد هذا ينجم يلقى نجم اما المركز المكتب المركزي هو يعطيه مجموعه من المعلومات وهو يبني عليها، والا يمشي ينتقي هذه المعلومات باش يقدمها. على خاطر في مكان مثلا في ولايه حدوديه المعطيات فيها تتغير بالمقارنه مع ولايه اخرى ساحليه او في المناطق الداخليه كيف لانه كل منطقه عندها الخصوصيات نتاعها. هذا الشيء نجم نحطه في التقرير نتاعو. اذا في العنصر الاول هو الوضع العام حول الولايه. اذا يحط فيها كما مكتوب اذا الصفات الجغرافيه، معلومات عامه، وجود اقليات، منطقه حدوديه، اجتماعيه، اقتصاديه وسياسيه. اذا فالاطار العام هو الذي سيساعد على حسن فهم الوضع الموجود وكذلك تعطينا فكره شامله. اذا فهذا الكل موجود خاصه في
التقرير الأول. معناها التقرير الأول اللي باش تكتبوه باش يكون في نهاية الأمر هو من أطول التقارير. الأول. أي الأول أنت الأولى الإشكاليات اللي ممكن تقع في المستقبل، هذه هي الغاية في الأساس. إذا هذا بالنسبة للعنصر الأول، وهذا نلقاوه ما يتكررش في التقارير اللي بعدها. كذلك بالنسبة للإجراءات المرحلة، تعرفوا أنتم مطالبين في كل مرحلة، في بداية كل مرحلة هناك التقارير الخاصة بها، وفي نهاية كل مرحلة كذلك هناك تقرير يشمل كامل المرحلة الانتخابية. إذا في إجراءات المرحلة هذه متغيرة. مثلا في فترة تسجيل الناخبين تقرير خاص، معناها التقرير نتاعك فيه تأكيد أكثر على عملية تسجيل الناخبين، هذاك ياخذ أكبر حيز. واضح؟ مثلا في تزويد، أنت باش تمشي تلاحظ تزويد مكاتب الاقتراع بالمعدات، وصلت ولا ما وصلتش؟ الكل هما فرد مستوى وإلا لا؟ وصلت الصنادق وين مخبية؟ وشكون يعس عليها؟ فأنا الكل أنت من دورك أنك تلاحظ وتسجل. لكن في وقت تزويد، في الفترة اللي مخصصة بتزويد مكاتب الاقتراع بكل المعدات وكل ما الأشياء التي تتطلبها. فهمنا؟ إذا هذه تسمى إجراءات مرحلية وهي متغيرة حسب الفترات الانتخابية. ثم هناك تجي فترة الحملة الانتخابية اللي باش تاخذ حيز المسؤولين. الفترة الانتخابية هذه نلقاوها فما كما عبرت عليه فترة غير رسمية، بعض فما اللي يقول بداية، فما اللي يقول النهار الأول بداية، فما الفترة الرسمية اللي هي مقننة بقانون فيها يوم قانونيا، فما حملة انتخابية غير رسمية. حتى في بعض البلدان الأجنبية فما يحاولوا أنهم يقننوا، مثلا في فرنسا قاعدين يقولوا تبدأ قبل شهرين ولا 3 شهور إلا بعد يحبوا يقننوها حتى قانون وهي غير رسمية. وفما الحملة الانتخابية وهي رسمية فيها تاريخ بداية وتاريخ نهاية ومقننة بضوابط وقانون. إذا في الحملة الانتخابية فما وحاجة ملاحظة أخرى أنه كتبت لي العمل السياسي لا يتوقف، معناها احنا تو مثلا الانتخابات مازلنا ما عندناش التواريخ نتاعها، ولكن فما بعض الأحزاب تو قاعدة تنشط، تنظم في رواحها، تقوم في انتخابات، قاعدة تستقطب في المنخرطين، تهيكل في روحها، مؤتمرات نتاع بعض الأحزاب. هذا الكل يجعل العمل هذاك السياسي احنا نلاحظوه ويدخل في العملية في الحملة الانتخابية إن كانت غير رسمية، حتى قبل فترة من العمل الحملة السياسية الحملة الانتخابية الرسمية. واضح؟ إذا هذا يتسمى، إذا بالنسبة لي هي الحملة الانتخابية. معناها في الموضوع نتاعها ديما فما الوضع العام، إجراءات المرحلة وكذلك الحملة الانتخابية. نجموا نكتبوا الحملة الانتخابية، معناها نفكروا في الحملة الانتخابية ومعناها نحطوا فيه كل ما هو نشاط سياسي في المنطقة. واضح؟ معناها أنت كي باش تكتب كان فما نشاط تذكر فما نشاط، ما فماش نشاط لم يقع هناك نشاط أي اجتماع بكل بساطة. أما هذا المكتب المركزي يكون على علم، خاطر أنت دورك أنك معناها تبلغوا بكل ما يحصل. واضح؟ إذا هذا وكان فما نشاط طبعا أنت باش تنقلوا بكل موضوعية بكل حيادية تنقلوا كما هو. العنصر الرابع هو معلومات إضافية إن توفرت. إذا معلومات إضافية إذا إن توفرت. لويش؟ هذه المعلومات أنت بما أنه فما فترات ما فيها حتى شيء. فما فترات فيها حتى شيء، شنو باش تعمل باش تكتب أنت تدخل فما حتى شيء؟ يلزم تعطي معناها النشاط نتاعك يكون متنوع. وتبدا عندك شويه وقت فراغ، خاطر فما وقت فراغ لازم تحاول تتصرف في الوقت نتاعك، تملاه ومبلاه وتخدم. دكا دونك في الحاله هذيك فما بعض المواضيع اللي تلفت الانتباه نتاعك ولكن ما تنجمش تخصص لها وقت اللي فما برشا انشطه. مثلا تهتم بعنصر الشباب، تشوف كيفاش الناس قداش يمثلوا مشكل العاطفي، خاطر هذاك ممكن ياثر عنده تاثير بصفه مباشره او غير مباشره على العمليه الانتخابيه. بعض مشاكل كذلك تهتم قلنا
فيما يخص الشباب، فيما يخص النساء، فيما يخص الوضع الامني. تحكي عليه صارت في المنطقه الفلانيه صارت مثلا وجود بعض المظاهرات اللي كذا وكذا، وقد تدخل الامن بقوه والا لم يستخدم الامن، هذا تقول انت في حين انه ماهوش متعلق بنشاط سياسي بالاساس. مثلا المظاهرات هو احتجاج سلمي، كيفاش تم؟ تحكي كيفاش تم هذا كل تكتبوا انت في الغونصه المتعلق بمعلومات اضافيه. انت الموضوع نتاعك، ولكن يلزم الشخص اللي باش يقرا لك تجذب الانتباه نتاعو، تقول له لاحظت كذا وكذا وسأتثبت من ذلك في المرة القادمة. خاطر انت سمعت مثلا سمعت نجم تعطي هي معلومة مهمة جدا، لكن انت ما لقيتش الوقت باش تتكلم، نجم تذكرها كما هي عن طريق فلان استنادا إلى ما ذكر في كذا وكذا وكذا وكذا، انت تخرج منها اوكي، وسأتثبت من ذلك وأمدكم بالمعلومات الصحيحة في التقرير القادم. كأنك تقول أسويف، كأنه مسلسل الواش، لأنه مراسل نتاع يشبه شوية. إذا الملاحظ هو دوره كذلك، هو معناها شو المطلوب؟ هو مركز ملاحظ. نشوفوا نعملوا رسم بسيط. أنا مغرومة بالرسوم. ننتبه. إذا هناك مركز ملاحظ طويل المدى. شنو هي العلاقة بيناتهم؟ التقارير. إذا التقارير ماهوش تليفون، ماهيش تصويرة، ماهيش حكاية. إذا التقرير هي ورقة فيها كتابات هكا ولا؟ هيك تطور شوية. هذيك استعمال تكنولوجيا نتوقع بالك انت باش ترسل توثيق. انت راهو باش ترسل الزلة نتاعك اما عن طريق الايميل او عن طريق البريد او عن طريق الفاكس هكا ولا لا؟ لكن الورقة عندها القيمة نتاعها، الورقة ديما عندها القيمة نتاعها، الورقة عندها قيمة، هي التي ستخزن وهي التي ستوثق وهي التي ستوضع على جنب. لا أنا مع التكنولوجيا الجديدة، لكن ديما باش تكتب. ربما الجمعيات اللي قد تتألف مع بعض البعض. هذه العلاقة. شنو هي العلاقة بيناتهم؟ هي معلومات. هكا ولا لا؟ إذا أنا أمدك نعطيك الحرية ونعطيك بعض الأرقام، بعض أرقام الهواتف تاع الناس المسؤولين في المنطقة هذيك، أرقام الجمعيات الموجودة، أرقام الأحزاب السياسية، كل ما يساعدك في العمل نتاعك تسهلهولك المركز. وأنت شنو باش تمدها؟ معلومات. دونك المعلومات هي تهزوها كما هي بغيت، فيها بعض التحاليل ولكن التحاليل بإيجاز دون أن تعطي رأيك. هذا هو التقرير التأليفي يعتبر. هو تأليف دو سانتيز. عنصر التقرير. إذا التقرير قلت يكون كل أسبوعين، كل مرة أسلط الضوء على موضوع معين. ما نعرفش واضح خطي؟ نعم. إذا أول تقرير هو أطول تقرير. التقرير النهائي هو دمج لكل التقارير لأنه فيه سي لو ريكاب. إذا كيف نقدم المعلومات؟ هاي لو أنت عندك معلومات مش تقدم. تفضل. هو الأوبسيرفاتور من طويل المدى وديما يخدم، فماش نهائي كان في فترة معينة. اسمعني، هو التقرير مثلا في المكتب المركزي فما العملية تجميع المركزي مش النيفو نتاع لا مش نتاعو، لا أنا قلت النهائي هو كما اللي وزعته عليك مركز اسمه تقرير نهائي، فيه حوصلة لكل التقارير اللي وصلت. فهمتني؟ سي لو ريزومي، تفضل. مراحل. ثم 4 مراحل في الانتخابات. نعم. ليش بيكون الفترة الأولى فترة؟ لا هذاك يتسمى انترميديير، تقرير مرحلي. عارف ايش تقصد بهم المراحل؟ نفهم في كل فترة فما تقرير يجمع التقارير اللي سبقته الكل حول مرحلة معينة. مثلا التسجيل الداخلي
لكن بالنسبه للتقارير تقرير مرحلي هيك. هذيك مرحله هيك إذا هذا اسمه تقرير نهائي فيه كل تقارير اللي وصلت لهم من عند الملاحظين في الجهات بكل 15 يوم. لا سمعنا الملاحظة صغيرة واحنا ديما نقولوا تقرير نهائي. لازمنا نحكيو على تقارير نهائية. اسمعني تقرير نهائي يجمع كل التقارير النهائية ويلزمك تعرف زيد باش نقول لك حاجة قبل الأسبوع من دا اليوم الاقتراع يوم الاقتراع أنت تنجم تكتب التقرير بتاعك؟ سامحني على أما اختراع يوم التصويت يوم الاقتراع في أما انتخابات في المطلق ما نجمش فوالا هكاش تحكي أنا معناتها على التقارير النهائية خاطر فما تقارير دوري مثلا انتخابات بلدية مثلا كيما نقولوا انتخابات بلدية كل عام سنين انتخابات رئاسية كل 4 سنين انتخابات تشريعية كل 5 سنين دونك فما اختلاف في التقارير هكاش حابب نقصد لكن التقرير هو تقرير تحكي فيه منهجيه هذه نجم نتبعها باش تسهل عليك الواحد خاطر كي تبدا انت عندك ابواب في مخك حاضرين فالعنصر الاول باش نكتب العنصر الثاني باش نكتب هذا يسهل عليك انا عطيتك كعفاء عطيتك كاس باش انت تعبيها تختلف نعم حتى طبيعه الانتخابات تختلف من انا قلت لك هذا المثال يختلف حسب الانتخاب حسب طبيعه الانتخاب وحسب المصدر يعني احنا تسجيل الناخبين انا مراقب طويل الامد شو هي الاسئله اللي لازم اجاوبها خلال متابعتي لتسجيل الناخبين خلال زيارتي لمركز تسجيل الناخبين وهو اهم عنصر في العمليه الانتخابيه. هلا الحكي اللي بتحكي فيه الاستاذ ليلى هو التقرير الاول اللي هو الاجواء العامه البدايات، لكن هلا في عندك انت زياره يوميه بدك تروحها انت لمركز تسجيل الناخبين، تزور مركز تسجيل الناخبين تشوف كيف عمليه التسجيل بتتم، كيف تطبق، في اسئله محدده لازم تجاوب عليها. ممكن يكون انت عم بتجمع تقارير يوميه عشان تعمل منها تقرير اسبوعي. اوكي؟ فبكره بنحكي هذا الموضوع بتفاصيله بكل سؤال شو الاسئله وبنحكي فيها بكل موضوعيه، بكل دقه، بكل حياديه، ما تعطيش رايك هذا حاجه معناها غير مطلوبه بتة، ما تتحمسش ما تتحمسش بالفكره ولا الحدث صار وتعطيه بكل دقه وتنسى احداث اخرى لانك بالنسبه ليك هذيك ما تهمكش. كل شيء مهم، كل شيء مهم ويجب ذكره. واضح؟ كذلك فيما تعطي التوقعات الاستاذ، اذا هذه التوقعات تظهر من فما مؤشرات تلاحظها انت تذكر في تقريرك اللي تطور الاحداث وتخلي نوع من السسبانس اللي المره الجايه باش نمدكم بما يحصل باش سنتابع الموضوع هذايا لانه فيه دقيق جدا وسنمدكم بالمعلومات حوله. الواجب باش يوقع ديما الشخص اللي يقرا الكتاب. البيرسبكتيف. نعم سي لا بيرسبكتيف اي سي تري امبورطون وفيها الافاق. معناها لان الانسان باش هو بيده يكون عنده رؤيه المره الجايه على شنو باش يبني وشنو باش ياكل. خاطر هو عمل متواصل كانك تبني بالدرجه بالدرجه. اذا هذا اجمالا بصفه نظريه بصفه عامه كيف تكتب ما هي العناصر المكونه للتقرير بصفه عامه وكل مره لو فما عنصر يكبر على حساب عنصر اخر. واضح؟ اذا هذا اجمال.